السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المتابعين. تلاحظ عندي هاي الطاولة سيارتي الهافال H6. صار كالآتي: صار عندي الاستدارة بصورة مستمرة، يعني أستدير الطارة أو الستيرن يمين أو يسار، أقبض الستيرن واستدار، يصير عندي رجة بنفس التاير. فشكيت انه عندي اني الدرام شيفت الداخلي. دائما عندك اذا صار عندك رجة من اول ما تحرك او بالاستدارة او من سرعة 0 الى سرعة 60، دائما درام شيفت الداخلي. هسه فيديوهات نزلتها اني دا تشيك بالدرام شيفت الداخلي، تفاجأت من فتحت رأسا فتح عندي الطوبة. هاي احنا نسميها الطوبة. هاي من جيت اشد، تلاحظون فيديوهاتي، لقيت البرغي هذا ساحق لي، اللي بدل لي لاستيكه ساحق لي. هاي جيت شديت برغي ثاني، تفاجأت انه مسحوق بالكامل. فهذا كم تذب طوبة بريته، بدل بس البرغي اما تروح للتورنيكي او بدك اي مكان. مثلا هنا عندي هاي اللقمة تخليها بهالاتجاه، يجي بهالاتجاه وبعدين ندقها. الله، بعدين ندقها هالصورة بعد ما تصير هنا. هذا أنا خرجته، هذا المسحوق خليه بهالاتجاه. بس عندي حتى هذا، شوفوا شلون مسحوق، شوف هذا مسحوق هنا، فاثنيناتهم مسحوقة بس هذا مسحوق بالكامل. خليه بهالاتجاه و أنا هيك بهالاتجاه وندقه باستخدام المطرقة. ما لقيته لأنه أحد شال الكاميرا. بعدها لازم تروح تجيب هيك برغي، ضروري هيك برغي هنا مشيب. لاحظ ان هذا الشيب، هذا مشيب. نرجع بالعكس. شنو قصدي بالعكس؟ هسه هاي هيك، هذا هيك. طبعا ما انتبهت الثاني هم مسحوق، تجيب برغي ثاني و نخلي هذا هنا وخليه بهالصورة. بعدين ادقه هيك بهالصورة. بعدين استخدم المطرقة وادقه. للاسف ما اقدر اسيطر لانه هو ايدي الاثنين. بعد مجرد تلاح الدقة بس يمشي مو على القاع، يجي مكان ثابت قوي ويندق. لاحظ فمكان هنا عندك ماكو طرمة او فشي، صبة قوية وبهالصورة. تلاحظ هالصورة، سواء كان فتح او شد نفسك او يمتون شي راح تضبط. مثل ما تلاحظ هاي النتيجة النهائية. دقيته بالكامل، شوف فرش. سأحتاج أجيب ثانية، أنا توقعت الثاني مش مهبي ولكن هم طلع يحتاج مسحوق. فنفسك أنت تبدلها أو تروح يمتورنيكي أحسن ما تستبدل عندك طابة كاملة. على فكرة أن هالطابة حتى هاي اللاستيكة موجودة، شوف ثاني نبدلها هاي سي، شوف موجودة حتى سعرها 1000 دينار. إذا شكت عندك لاستيكة يم أي أبو مواد احتياطية. ومثل ما تلاحظ شديت الثاني، جبت برغي ثاني. عندي طابات قديمة تحتهن،
مقدمة مشتري غير سيارة، فبقن عندي، فتحت البراغي مالتهن وشديت الرياياتهن، هسه رجعت عندي تمام، طبعًا شغالة شو ما بيها، أقدر أرجع أشدها. كل التكلفة 0 لأن عندي أصلًا البراغي.